احنا العالم تقتدي بينا، واحنا خيرة المجتمع والمحامين، واحد بالله يسقط. كافي عاد، كافي. شنو رايك استاذ زيد؟ والله احنا يعني المفروض باعتبار مهنة المحاماة مهنة نبيلة، والمحامين هم نخبة المجتمع يعتبرون، وناس مثقفين وواعين ودارسين وقارين ومطلعين على أغلب المجالات، مو فقط مجال القانون والعلوم بعالم المحاماة. فإحنا اللي نتمناه من السادة الزملاء المحامين، وخصوصا القدماء منهم اللي صار لهم أكثر من 10 سنوات و20 سنة وأكثر من هذا، نتمنى أنه يشيرون للأشخاص الأصلح والأنسب بدل ما يختارون أسلوب التسقيط بالآخرين. يعني يكون هذا الطريقة أفضل. فأنت بدل ما تقول فلان مو زين وفلان مو زين وفلان مو زين، لا، قول فلان زين وانتخبوا فلان اللي هو خوش وينفع الآخرين ويفيد المحامين واللي يحافظ على هاي المهنة ويرتقي بيها للأفضل والأحسن، بدل من أسلوب التسقيط وأسلوب التشهير واحد بالآخر، وهاي الأساليب اللي يعني يتبعوها الأشخاص اللي ما عندهم الثقافة اللي يمتلكها المحامي. فعلا فعلا. والكلمة لك الأستاذ. والله أستاذ، احنا نتمنى من المحامين القدامى ونتمنى من أعضاء الهيئة العامة كلهم، يعني وحدوا الاختيار يا اخوان، وحدوا الاختيار، خلي تصير عندنا نقابة جيدة ونقابة محترمة. رجعوا هيبة المحامي، رجعوا كرامة المحامي كما يستحقها، كما يستحقها.